مليكة أنا طالع هلا، بس انتبهوا تنزعوا لي المفاجأة. هيك بدي أزعل منك أمير. لا أنا ما قصدي عليكي أبدا، قصدي الجواسيس الصغار، يعني البنوتات الصغار اللي عرفوا بالمفاجأة. أنا بخاف بصراحة يزلقوا بشي كلمة قدامها، أنا بقصدهم لإلهم. مرة وحدة نزعت لك المفاجأة بس ما عاد أعملها. عم بمزح معك، إن شاء الله تعجبها. أكيد رح تعجبها، بكفي فكرت تفرحها وتعملها مفاجأة، أكيد رح تعجبها، ما تقلق أبدا. يلا رح أمشي لكان، ما بتأخر. يلا المسا بشوفكم. شو جابك على الشركة؟ بدنا نروح، قوم معي. شو صاير؟ ما صار فيها شيء؟ ما سال ما فيها شيء، لا تقلق. بدك تروح على مكان، يلا تفضل. انت بدك تاخديني على مكان؟ وين هذا المكان؟ تعرف لما نروح. قلت لك من قبل ما بحب حدا يجبرني على شيء ابدا، بعدين مو شايفتيني مشغول وعندي 100 شغلة بدي خلصها؟ طيب منخلص مشوارنا وبترجع على الشغل. ايه مثل ما بدك، ناطرة هون. رح اجي معك لانه عندي فضول، لا اعرف شو في براسك. لا تفكر انه طاير عقلي فيك، بس ساكتة وعم بتحمل نفسيتك هي كرمال ما سال. الو. اهلا وسهلا. اهلين فيكي. ان شاء الله ما في شي مشكلة. لشو المشاكل؟ الحمد لله ما في شي. ممتاز. قسم المحاسبة جهز لك التقارير، بتحب تطلع عليهم؟ اتركيهم على المكتب، لا ارجع بشوفهم. يلا خلينا نمشي. حاضر. بالإذن. تصالحوا مع بعض ومبينين كتير متفاهمين. طيب وبعدين لأيمتى؟ ناجي. مريني. أعطيني مفتاح السيارة. شبك صفنت؟ عندي شغلة مهمة. تفضل، أنت بدك تسوق. بس أنت لهلا ما جاوبتيني، ما بدك تقولي لي لوين نحن رايحين؟ سألتني وجاوبتك، بتعرف بس نوصل. معليش دوقي من نفس الكاس اللي أنا دقته بسببك، وتعذبي نفس العذاب اللي عشته. أنا أكتر وحدة حاسة فيكي، بس إجا يوم وقدرت أخذ حقي منك ومن خالك يلي قلعني، وقدرت أكسب المعركة وكون أنا الرابحة. أنا ناطرة على أحر من الجمر. شوف أمير وهو عم يزتك برات القصر، ووقتها رح تذوقي العذاب يلي دقته. رح تضل واقف هيك؟ يلا اطلعي. انت ما بتملي ابدا؟ مصرة تضلي عم تدخلي بشغلات ما بتخصك وما بتعنيكي؟ ليش جبتيني لهون؟ شو عم بدور براسك؟ جبتك لتودعها، ما فيك تعيش هيك كل عمرك. اطلعي على السيارة. الهرب بحياته ما رح يكون حل. ليلى ماتت ولازم تتقبل الموضوع، وإذا نكرت ما في شي رح يتغير. نحن كلنا قدام الموت عاجزين، والحياة بدها تستمر. عيش اللحظة واطوي صفحة الماضي. مو معقول تضل عايش وانت عم تحمل حالك مسؤولية موتها، عم تعذب حالك كل الوقت. انت شو عم تقولي؟ عم تحكي وما بتعرفي شو اللي عشته، ولك ما بتعرفي تأنيب الضمير والعذاب اللي عم عيشه كل يوم. لا بعرف، أصلاً أنا عم بحكي معك لأني بعرف شو اللي عشته، وشايفة الصراع اللي جواتك اللي عم تهرب منه. بالوقت اللي لازم تشوف فيه النعم اللي حواليك، حياة وشغل بيحلم فيها أي حدا وبنت بتاخد العقل، كل هاد بإيدك، بس أنت مانك شايف ولا منتبه. يا ريت تفتح عيونك وتطلع. حتى ما سال بقلبها الصغير عرفت تتقبل الموضوع. أنت إمتى رح تتقبله؟ ما فيك تدمر حالك بالعتب واللوم. اللي صار معها ما كان مسؤوليتك. اسمعني، ما فيك تكمل هيك. قدامك خيارين، يا أما بتكمل حياتك قدام هالقبر عم تتعذب وتلوم حالك، يا أما بتطوي هالصفحة وبتودع ليلى هلأ وبترجع لبنتك. القرار عندك. شو لوين رايحة؟ أنا رح أترككم لحالكم. رجع. هي أول مرة بكون متمناية يتأخر أكتر. ليش واقفة برا؟ ايديكي باردة. قلت بستناكن مشان احكي معك. عم بسمع نفس الحكي كل ما اشوفك. طيب مثل ما بدك، هلا بنحكي، بس أول شي بدي إياكي تشوفي شغلة. تعي معي. ما تقلي لي ما تعبتي. أنا بحب المشي. اطلعي. لوين بدنا نروح؟ على البيت، لعند بنتي. غمضي عيونك. ليش؟ بدون ليش، يلا غمضي عيونك. ايه، ما رح تقولي شي كلمة؟ عجبتك المفاجأة؟ طيب ليش عم تبكي لكان؟ أنا عم بعمل كل هاد لحتى أشوف ضحكتك، لأنه مشتاق كتير للغمازات وما عاد بدي أشوف دموعك. كل الحكي قليل. شكرا كتير. شكرا على هي المفاجأة. شكرا على كل هذا الحب. ما في ولا كلمة ممكن تعبر عن الشعور اللي حاسسته هلا. كل لحظة رح أقول لك شكراً لأنك عم تعيشني أجمل قصة حب. شكراً حبيبي. ما خطر لي تتأثري لهالدرجة بصراحة. أنا اللي لازم أشكرك وعلى كل شيء، على وجودك جنبي، على كل صباح تصبحتوا فيكي، على جمالك، على قلبك اللي مليان حنية وحب. أنا ما بعرف أتنفس غير بالمكان اللي بتكون فيه ريحة عطرك. أصلاً أنا ما بعرف كيف كنت عايش من قبلك. أنا طاير من الفرح معك، حاسس إنه الدنيا بكفي بكفي أمير، خلص اسكت اسكت، أنا ما عاد فيني أتحمل، ما عاد فيني. ليش أنا قلت شي غلط؟ نحن كلياتنا غلط. من البداية من البداية ما كان لازم نكون سوا. انتي شو عم تقولي؟ أنا بدي أتطلق. ريحان شو قلتي؟ أمير أنا بدي أتطلق منك. أكيد عم تمزحي. أنا أخذت هذا القرار بصعوبة، ما كان أبداً سهل علي. بس أنا كيف خطر لك تفكري هيك؟ ليكي إذا مشان اللي صار معنا بفهمك، بس إذا أنت كنتي عم تحمليني مسؤولية اللي صار فالحق معي. لا مو هيك، أنت مالك ذنب بالموضوع. فهميني شو المشكلة؟ شو صاير؟ هاد قراري النهائي. لا لا، هي أكيد مزحة، بس أبداً ما أنا حلوة. أنت ما فيكي تبعدي عني. كيف؟ نحن أصلاً ما فينا نعيش من دون بعض، ما في شيء اسمه حياة بدونك. ما فينا نعيش. ما بقدر أمير، بعد عني بترجاك. حاسس حالك أحسن؟ شكرا على اهتمامك، بس ما عاد تجبريني على شي مرة تانية، لأني ما بحب هالطريقة أبدا، بتزعجني. okay، هي جزات المعروف معك. وقف السيارة ونزلني. قلت لك وقف، بدي انزل. بهالمنطقة؟ لا ما فيكي. وليش ما فيني؟ نزلني هون. لا أكيد ما رح نزلك هون. أنا بدي انزل، وقف. انت شو عم تحاولي تعملي؟ شو اللي شايفه؟ أنا بس بدي أمشي. بدك تمشي هون؟ لا أكيد جنيتي. بدك يعني أسكت لك لحتى ما أكون مجنونة؟ بلع عنادك وجنانك، طلعي بالسيارة. روح بطريقك، يلا بنتك ناطرتك. انت عم تلعبي فيني؟ بدون موافقتي جبتيني لهون، ولما أعطيتك رأيي زعلتي وطلعت غلطان برأيك. فهميني شو تركيبة عقلك؟ ليك بتعرف شو؟ أنت شخص لئيم وأناني. ليكي طيب، أنا بعرف إنك عملتي هيك لمصلحتي وأنا تشكرتك. سكري على السيرة وطلعي بالسيارة. مفضل علي والله، عن جد شكرا لأنك تشكرتني. لما بدك تشكر حدا بهالطريقة لا تشكره أحسن. ما عاد مضطرة أتحمل قساوة قلبك ونفسيتك. استني، هون ما فيك تمشي لحالك. بالبيت كملي حركاتك اللي بلا طعمة. اللي بلا طعمة؟ كل شي بعمله كرمال ساعدك وقف جنبك بتشوفه بلا طعمة؟ غرورك هو السبب. اتركني بحالي، ماني طالعة معك بالسيارة. هذا القرار يلي أخذته هو لمصلحتنا اثنيناتنا. الأفضل لإلنا إنه ننفصل. ما بدي يكون السبب. اسكتي، قولي لي عم تمزحي. هذا مقلب، ما مزحة. لا أنا كنت بدي أقول لك. طيب ما بدي أسمع ولا كلمة، اسكتي. لا تحكي ولا كلمة. لازم تتقبل قراري، نحن وصلنا. اسكتي، ما بدي أسمع، ما بدي أسمع هاي السخافة. ايه فهمت، ايه الحادثة، من هديك الحادثة مانك على بعضك. انت مانك متوازنة ومانك منيحة. لا لا، انت افكارك مخربطة. اهم شي تنامي وتهدي مشان ترجعي تتوازني. عشو عم تدور؟ على مي. ما في مي هون، رح جيب مي وارجع، استنيني عندك. لا امتى ناوية تضلي عم تمشي؟ ما تعبتي لسه؟ حاجتك عناد وطلعي. استني، أنا مشوش كتير هالفترة، عم خبص بالحكي وما عم بعرف شو عم بقول، كل الوقت عم بحكي شي مالي قصده. هي الحجة حافظتها، بس ما فيك تتوقع إنه على طول رح يكون عندي القدرة إني أتحمل إهاناتك وأسمعهم وأسكت. فكر بكلمتك قبل ما تقولها. ما عاد بدي أسمع ولا كلمة، ما بسمح لك تتدخلي. انت غريبة بهالبيت ورح تضلي غريبة، ما رح اسمح لك تتدخلي بحياتي او بحياة بنتي، ويا ريت تستوعبي اللي قلته. قلت لك غلطت بالحكي لاني مشوش، ليش عم تكبري القصة؟ لا ما عم كبرها، هي كبيرة، ما فيك تجرح الناس وتسخف الموضوع. ما بتملي من النقاش بنوب؟ ناطرتيني على الكلمة لحتى تعملي قصة وأنا مالي خلق؟ ما فينا نضل عم نتناقش هون. لوين؟ سيارة ليكا. اطلع فيها، بدي امشي، ما بدي اطلع معك. انت اللي جبتيني، معقول جبتيني لتساعديني وبعدين بتعملي هيك؟ ما فيك تحليها بقى وتكملي معروفك؟ كل شي عملته اليوم ما كان كرمالك، ماشي؟ مو فارقة معي إذا بتضل عايش حياتك مثل قبل، بس ماسال عم تتأثر. كرمالها عملت هيك. ماسال هي الشخص الوحيد اللي بيهمني أمره. عم تفهم علي؟ عم بفهم، طبعا عم بفهم. اطلع بالسيارة وروح على بيتك واتركني. وعم تقولي عني إنه أنا عنيد؟ لكن أنت شو؟ اللي عاشته أثر على عقلها. لا مانا منيحة، هي مانا متوازنة. لا هذا أكيد مو حقيقة. لازم أهدى. شو اللي قالته؟ بدي أهدى وأطلع أحكي معها. من وين طلعت بالطلاق؟ لا أكيد أنا كنت عم بتخيل. شو صار فجأة؟ كنا مع أحلانا. حاسس راسي رح ينفجر. أوف. أمير، خير فيك شي؟ ما في شي، أنا منيح. لتكون المفاجأة ما عجبت ريحان. ملا عجبتها، عجبتها. معلش نحكي بعدين، يلا عن إذنك. مو طبيعي، مجنون وما عنده قلب، بيجرح الناس وما بيفكر بمشاعر اللي حواليه. هو مفكر إنه الناس مثله قلبهم حجر. بس أنا هلأ كيف بدي أرجع؟ اسمعي، اثنيناتنا عشنا فترة صعبة، خلينا ننسى اللي صار ونرجع على البيت. تفضلي. أنا ما شفت أعند منك. ايه صح أنا عنيد بس مو قدك. يلا اطلعي. قلت لك بدي روح لحالي. ما فيني اتركك وامشي، يلا اطلعي. ليكي أنا بلشت أعصبها. يا أمي كتير خفت والله. بدك يعني طالعك بالقوة؟ تفضل جرب، يلا فرجيني. طيب أكيد رح فرجيكي. اتركني، شو عم تساوي يا مجنون؟ اتركني، خلصيني، بعد عني، اتركني، ساعدوني. لك حاجة تصرخي، ساعدوني، قلت لك ما بدي اطلع. خير، شو عم بيصير؟ في شي مشكلة؟ عم يلحقني كل الوقت وعم يجبرني اطلع معه. استني قدام السيارة. ممكن هويتك؟ تفضل. يلي قالته الأنسة مزبوط سيد كمال؟ ايه للأسف مزبوط. طيب افتل لحتى فتشك. بدك تجي معنا على المخفر. بأمرك، خليها تطلع بالسيارة وبنمشي وراكن. عم تمزح معي؟ لا، المدام اللي واقفة هون بتكون مرتي. طلعت بعيوني وبدون تردد قالت بدها تتطلق. في حدا بالدنيا ممكن يتشوش لهي الدرجة؟ كيف قالت هالحكي؟ كيف طلع من تمها؟ كان لازم من الأول تعرف إنه حبك لهيك بنت مستحيل. كنت اختصرت على حالك هالعذاب. جيمري، قلت لازم دقلك وبشرك. شكلها ريحان نفذت لك طلبك. يا عيني عليكي، شو هالخبر الحلو هاد؟ كيف عرفتي؟ مبين من حالة أمير، عم يحاكي حاله، شكله جانن ومو مستوعب اللي قالته. ايه يلا هانت، على ما يبدو انه تقليعتها قريبة كتير. طيب وبلكي تراجعت؟ أنا خايفة بآخر لحظة تقله الحقيقة لأمير. ما رح تسترجي، لا تقلقي. لو بدها تتراجع ما كانت حكت. من أول يوم إلى هون حذرتها وقلت لها إنه رح يجي نهار زلة فيه وزتها برات هذا القصر، وهي النهاية. مثل ما قلت عملت. سامحني أمير، حاول تسامحني. بس أنا مجبورة. أنا مضطرة أحكي هيك كرمالك. لأني مستحيل أتحمل ذنب شوفتك بالسجن بسببي. إذا بتعرف إنه الزلمة اللي قوصته مات، ما رح تسامح حالك. ليش؟ أنا بعرفك، أنا حافظك من نظرة عينك. لو شو ما كان صاير بحياتك ما بيخطر لك تقولي لي الحكي اللي قلتيه. بدك تتركيني؟ وبدك يانا نتطلق؟ مو انت اللي كنت تقولي بدنا نكمل سوا لآخر العمر؟ بدي أعرف شو اللي خلاكي تحكي هيك. ما في ولا سبب مقنع. قولي لي. لأنه تعبت. تعبتي؟ عن جد؟ هذا السبب؟ ايه، لأنه تعبت. وبترتاحي إذا طلقتي؟ ها؟ أنت مستوعبة الحكي اللي عم بتقوليه؟ أنت بتعرفي شو يعني نترك بعض ريحان؟ مشان الله جاوبيني، أنت مستوعبة طلبك؟ طلعي بعيوني، عم قلك طلعي بعيوني. أنا كتير بحبك، هذا الحب هو حياتي، أنا مجنون فيكي. وحبي لإلك ما في شي بيوصفه. أنا حبيتك بكل حالاتك، حبيتك بكل لحظة، وشكرت الله لأنك موجودة بحياتي. يا ريت تقولي الحقيقة. ليش؟ ليش فكرتي تطلبي الطلاق؟ قلت لك لا ريحان، بكفي تحملتك وسمعت السخافة اللي عم تحكي فيها. انت بهذا الحكي عم تقتليني. قولي لي الحقيقة.